أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. خالدين فيها ولو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن ولو جئنا بمثله مددا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم
لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل ولو جئنا بمثله مددا ولو فليعمل عملا ولا يشرك بعبادة ربه بسم الله الرحمن الرحيم
إذ نادى فما كان يرجو فليعمل عملا صالحا فما كان ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم صدق الله العظيم. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى
العظم مني واشتعل الرأس شيبا واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا فهب لي من لدنك وليا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا واشتعل الرأس شيبا واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا
يا زكريا بغلام اسمه يحيى قبل سميا قال رب أنا يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا قال كذلك قال ربك علي وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا قال رب أنى يكون لي غلام فخرج على قومه من المحراب فأوحى يا يحيى خذ الكتاب
وآتيناه الحكم صبيا صدق الله العظيم. قال رب اجعل لي قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا فخرج على قومه من المحراب
وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها فأرسلنا إليها فتمثل لها بشرا سويا صدق الله العظيم. تلاوة قرآنية عطرت لها علينا فضيلة القارئ الشيخ إبراهيم مطر القارئ والمقيم بمركز مدينة الحسينية. تتقدم الأسرة والعائلتين عائلات أبو رواق واليماني بخالص الشكر والعرفان ورد الجميل إلى كل من جاء ليقدم واجب العزاء. الدسة الإذاعية تحت إدارة أولاد أبو سعيد الفراشة ولنار المعلم علاء أبو يوسف، الخدمات الفندقية المتر أحمد العجوز، وحدة تصوير الحفلات الدينية المهندس السيد العبدلي المقيم بالمناجاة. أخي المعز الكريم شكر الله سعيكم جميعا. تلاوة قرآنية عطرة يتلوها علينا فضيلة العلم القرآني الشيخ شحتة محمد منصور المزيني القارئ والمقيم بجزيرة السعود، يتفضل مشكورا مأجورا من المولى سبحانه وتعالى.